اول مغربي غيجي لهاد اللقطة هادي. هاد البلاصة راه صعيبه. ناري فين كاينه صاحبي؟ خرج هاد الديور. وفين هادشي كاينين؟ مايكا غايا تمازيرت. هذا وايا غايا. مايكا وايا غايا. كتشوفوا هاد البلاصة هادي حاضره وشاهده على ان كانوا الديناصورات في هاد البلاصة. صباح الخير، السلام عليكم la famille، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ اليوم نهار جديد، اليوم vlog جديد. كما كتشوفوني انا كي دابا في النواحي ديال دمنات، بت في هاد البلاصة هادي باش نشد الطريق ديالي الى دمنات. من دمنات غادي نمشيو غنكتشفوا واحد البلاصة اللي زوينة بزاف، اللي معروفة في النواحي ديال مراكش ودمنات. هاد البلاصة هادي كتوفر على مغارات ديال الحمام والخفافيش. المهم كاينين اثارات ديال الديناصورات. هاد البلاصة باللي انه كانوا الديناصورات في هاد البلاصة. المهم غنمشيو نشوفوا هاد المغارات اللي موجودة هنايا، وباش حتى نتوما تاخذوا فكرة على هاد البلاصة هادي. هاد البلاصة هادي اسم ديالها ايمين افري، يعني باللغة الامازيغية الفم ديال مغارة. المهم غنمشيو غنكتشفوا هاد البلاصة هادي. كما كتشوفوني انا كاين في هاد البلاصة وتنسمع واحد الصوت، يا سلام، واحد الصوت ديال الطبيعة، الصوت واش الصوت ديال الطيور ولا شي صوت ديال الدجاج. المهم غنمشيو غنكتشفوا. كما كتشوفوا هما الدجاج ورايا. وراك ولا بالدم. بحال جالسين في افريقيا. باقي طل تما بيعطيك شي جن. هذا الا باقي طليتي تمشي بلاصة ما هي هادي. الطبيعة. اسر الله الا منظر خطير. شوف خطير وساكن حدا الحاضر. الله يلا زيد زيد. تما كاينين الجنون، دخلت حتى تدخل جي فوق الفروان هذا. يا شاهد شتي كاين شي، كاين الناس هنا. ما اجي كي جاكم الشابو تاع دابا داكشي ديال ناسيونال جيوغرافيك، داكشي ديال الامود، داك شي شقلبه هو. كما كتشوفوا دابا غادي نشدو الطريق دابا نضربو شي فتير في دمنات، ونطبرو على شي سيبوره باش نشدو هاد التليفون جميل، حيتاش دابا خدام بالتليفون ultra كيصور مزيان، حاجة سامسونج ناضي. نقربو دابا ال chantier. هذا كيوقف الطاكسيات، غنمشيو لدمنات ان شاء الله. الطاكسي غيجي دابا وغنمشيو لدمنات اطلس الجميل. السلام عليكم. السلام عليكم. وين كنا البنات؟ الله يرحم لك والدين. يلا بسم الله. الله يحفظك اخويا ويجي. كما كتشوفوا دابا وصلنا واحد الهزوه auto-stop، الله يرحم ليه الوالدين. المهم كان دايز الدمنات، دابا وصلنا لدمنات. دابا غادي نشوفوا نريحوا هنا نضربوا شي فتير، من تماك غنمشيو لايميني فري ونكتشفوا المناظر اللي كاينه تما. دابا هادي هي دمنات ياك؟ حنا طالعين، حنا غادي. دابا غنمشيو. كي داير؟ واعر ياك؟ مدينة صغيرة البلاصة من وزنا وجميلة. كي دايرة بحال الحنش. هي ما بيتك وهذاك. فين كاينين اخا؟ كاين دابا حنا في دمنات. دمنات. دمنات باش نمشيو دابا المركوب طاكسي باش نمشيو دابا لمينيفري. ايميني فري. مينيفري هي داك الفم ديال المغار ديال الفم ديال الضبع. ديال السبع. دابا غنمشيو نركبو ايميني فري. كتشوفو دابا غنمشيو في ترانزيت ميني فري 5 دراهم الواحد، بعيداش بزاف، واحد الساعة تقريبا غنوصلو ان شاء الله. كتشوفوا دابا وصلنا لإيميني فري، الرومبا ديال الطاكسيات كما كتشوفوا هي جيت ديك الدمنات. المهم كما كتشوفوا الطبيعة هادي. شوف الناس كيعوموا هنايا. دابا اش غنديرو؟ نقلبو على الديناصورات ولا الديناصور ولا غيقلب علينا؟ ما عرفت اخويا. ها؟ واحد الديناصور غادي. لا لا. الديناصور سايق الموت. تلبنوا صاحبي ديناصورات دابا مع هاد الحرارة، ولكن القضية باردة شوية هنا، ماشي سخونة. القضية مبردة، ولكن كاين واحد شوية الصهد، ولكن القضية مبردة، ماشي ديك الحرارة اللي صعيبة بزاف. واحد الديناصور اخويا ولا يظهر لك. هنا هو. ها هو وانا ديال الكاسكيط انا طارت ها هو. مغارة الحمام. دابا غنمشيو لمغارة الحمام اللي كاينة هنايا. حتى الغراب شتي. كاين الغراب والحمام، كاينش بلاش. شوف شوف شوف، واه مغارة كي دايرة، سبحان الله العظيم. اجي يكونوا الخفافيش بالليل فراسك، سبحان الله العظيم. واه على مغارة كي دايرة، تينعسو الطيور والحمام. غنمشيو دابا المغارة، ندوزو من هاد البلاصة هادي. شوف سبحان الله، صوت الحمام وصوت الطيور وصوت الطبيعة وصوت الهدوء في هذا المكان الجميل. كتحس بواحد البرودة وواحد الجمال الطبيعي الخلاب في هاد المغارة اللي زوينة بزاف، واحد راحة البال. كما كتشوفوا هاد البلاصة راه صوبوا ليها الطريق باش الناس تجي وتشوف هاد المغارة اللي كاينة في هاد المكان السياحي والتاريخي والجميل، مكان جد رائع. غندوزو من هاد البلاصة هادي ونكتشفوا هاد المكان باش نقربكم لعين المكان، باش نتوما الا بغيتو تجيو لهاد المكان تاخذوا فكرة ومعلومة على مغارة الحمام. غنقربوا نداك بشوية هادي. بتنزل نضربو شي تصويرات هنا. اصور هنايا خص، حيتاش المغاربة تبان لك من هنايا. خصنا نشوفو نزلو. دابا نزلو، دابا نزلو. كما كتشوفوني دابا كاين واحد كتشوفوها ديال المغارة، واحد شوية غادي ننزلو من التحت باش نتوما تشوفوها وتكتشفوا هذا المكان. هاد المغارة هادي كما كتشوفوا دابا في الصور هي على شكل قارة. صوت طيور، صوت الطبيعة، يا سلام. جيبي شي طاجين هنا وشي قسيس ديالك قسي في هاد المكان وتسمع الطيور، يا سلام. ها اصعيب تماك تقعد تجي طيح. حيد التليفون، خبي تليفونك، خبي تليفونك لا طيح ولا شي حاجة. لا راه واقف تطلع من تما. قول لي كتصور انت داكشي live. قول بسم الله. يا تخلعوش. هو عرف منين ينزل. صراحة شتي راه غادي مع الحافة، غادي مع الحية. شي واحد تما اخوه، بان لي شي واحد تما لابس الاحمر تما في هذيك الحفرة غير بوحدك. ياك ما كان حداك شي جن ديك الساعة ما رتبتيش ليه البال، ياك سنتاش الحيط. وما تتقيت لاباس دار كلشي بخير، تما زيد تحضانين كلشي ولا كلشي يوري لي بلاصة نتايا هنايا. الله شرح لي راه قولي فين غنمشي دابا. دمناك انت. من فوق الجبل، من فوق الجبل. قروضه. قروضه؟ كاين القروضه تما. يا ايوا اش يقولوا ديك البلاصة؟ تشلال وزوط. اش يقولوا ليه؟ امغناس. امغناس. على بلايص كثير ما على رجليك. لا لا انا عند جدي هنا. غادي تشهر اخا العربي، غادي تشهر اليوم. الدراري صحابي يقول واش انت هذا؟ واه صافي بالتفاهم اليوم كبير. كسير شد الكاميرا وصورني. سير انت سير لا طالع انا سير تالي بلا جيني. اسمي لا انا دور الكاميرا عندي بلا جي. اول مغربي غيجي لهاد اللقطة هادي. البلاصة راه صعيبة. سميت هادي، سميت المغارة ديال البلاج. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا في كاين هنا. فين هو بن سناس؟ فين هو؟ ما عمرو جا لهنا. لا. صعيب عليه. فين كيعرف الناس هذا. تيمشي هو غير البلايص اللي معروفين. عفوا جا نوريه المغامرة ديالك. اسميتها يا خويا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ناري على مغارة كي دايرة. عندك تهز راسك. كاين هنا الحيط. ريشوي. هي عندك. يا وحفيظ. بسم الله الرحمن الرحيم. لا اله الا الله محمد رسول الله. ناري فين كاين صاحبي؟ خرج الديور كملوا الرحلة. زيد. نطلع راسي باقي. كاين فين طلع راسك هنا؟ لا لا ماشي. ها صافي هذا هو الحل. حتى ما تخرج ليها هز راسك. راه كاين من تخرج على تماك راه ضيق شوية. نجيق. واه واش هو فين كاينين اخويا؟ وفينا ودي كاينين؟ وفينا ودي كاينين؟ ما يلقى غايا ما زرت. هذا هو يلقى غايا. ما يلقى وايا غايا. يو يو يا ربي السلام. لا لا مغارة كبيرة. الجوات من هنا. قال معقول قال لك 6 2. لا شو على قاعدة؟ واش هاد القعدة هادي كان؟ شو على قاعدة كيجي؟ واه مغامرة واعرة بزاف. شوف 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 على بلايص كيجي، على مغارات كيجي. هاد البلاصة تيكونوا فيها الخفافيش، تيكونوا فيها الخفافيش بالليل، تيجيو ناس بالليل. سبحان الله العظيم كما كتشوف. وكننصح اي واحد، اي واحد ما يجرب هاد اللقطة اللي درت انايا. هاد اللقطة راه فيها خطورة بزاف. شوف دابا غنجي نرجع ان شاء الله، ان شاء الله يكون خير. واه يجيو كيجي. طلع لي طلع لي. مازال بنطلع شي حاجة كاينه تماك. يا سلام. واو شو هذا المنظر كيجي، منظر عظيم. هاد البلاصة هادي كيجيو ليها الخفافيش بالليل، هاد البلاصة كيجيو ليها الخفافيش بالليل. سبحان الله العظيم كما كتشوفوا. واو وكنصح اي واحد ملي كيجي شي واحد يجي لهاد اللقطة اللي فيها راه صعيبة. دابا كاين شي واحد sportif ورياضي راه ما يجيلهاش، خصوصا الاطفال والدراري الصغار اللي بغا يجي المغامرات. انا كنصحكم ما تجيوش لهاد اللقطة هادي. حنا راه غير غامرنا وقلنا بسم الله، حنا مولفين حنا نطلعو للجبال وكذا. شي واحد ما مولفش راه خطر على هاد البلاصة. راني فين كنت شتيه؟ راه عرفت بقيتي غادي اللي فين كنت، هنا ولا ليه؟ شي واحد القنبه راهي في مدلينا. لا، هذيك القنبه. فين طليت انا؟ طليت هنا. فين طليت انايا؟ طليتي من هاد القبايت. هادي. وهادي وهاديك اللي اللور. شوف الطريق كي دايرة. الصوت تاع الطيور، طيور الحمام كما كتشوف. سبحان الله العظيم. غارة الحمام. شوف هاد الجبل هادي كتجيبان بحال كاين شي حيوانات في هاد الجبل هادي، بحال الفيل ولا ما عرفت. سبحان الله العظيم. ودابا وصلنا الطريق ديال الديناصورات. اسميت هاد البلاصة هادي؟ ها؟ ايواريضن. ايواريضن. هاد البلاصة كتتواجد قريبه من مرضوبه ديال اللي كتجي دمنات ياك. كما كتشوفوا هادي الاسم ديالها ايواريضن، النواحي ديال دمنات. كما كتشوفوا هادي هي البلاكه ايمين فري، ايمين افري، يعني الفم ديال الغار بالامازيغيه كما كتشوفوا، اي توتيلين. المهم غنمشيو نشدو الطريق ونشوفوا هذوك الاثار ديال الديناصورات. كما كتشوفوا هاد البلاصة هادي حاضره وشاهده على ان كانوا الديناصورات في هاد البلاصة. المهم غنمشيو غنكتشفوا هاد المكان باش نتوما تاخذوا فكرة وتجيو لهاد المكان اللي رائع، واحد البروديه، يا سلام، الطبيعة الخلابه ياك معلم، الطبيعة. حنا غاديين عند الديناصورات هما تيقسيو هنا، الله يجازيكم. لا حول ولا شوف هاد الطريق كي دايرة، والله الا صعيب طوال. دابا ضربنا باش نشوفوا الاثارات ديال الديناصورات اللي كاينين في هاد البلاصة. والله الا الطريق صعيبة بزاف. المهم ما بقى والو، قريب نوصل. خلاص صافي وصلنا ليهم. ديك الصورة كما كتشوفوا حنا دابا قربنا نوصلوا بقى والو. بالفلوس لا فابور. بالفلوس. حنا دابا قربنا البلاصة فين كاينين دوك الأطارات. هذا هو الدخلة ديالو كما كتشوفوا. جينا من هاد البلاصة هادي طوالة باش نوصلوا لهاد المكان اللي فيه الأطارات. هادي هي البلاكة ديال أطارات الديناصورات. هاد البلاصة هادي شاهدة بأنه كانوا الديناصورات في هاد المنطقة في هاد المكان. كما كتشوفوا البلاكة، هذا موقع أطاري ديناصورات أيوردن جهة بني ملال خنيفرة. كما كتشوفوا هادو هما الصور الديناصورات. حنا غنمشيو دابا نشوفو المكان ديال الديناصورات. شنو هما؟ هادو رجلين. هما لتحت. هاد الجهة. هبط تحت، غادي هبط هبط هبط. هنايا. اطلع اطلع. الاثار ديالو، سبحان الله العظيم. واحد البلاصة اخرى، بلاصة اخرى، بلاصة الجنين ديال الديناصورات. كما كتشوفوا بلاصة زوينة ومبرده، فيها هاد الاثار هذا اللي زوين بزاف. في نواحي دمنات بإقليم خنيفرة كاينة آثار الديناصورات كتفكرنا في عصور ما قبل التاريخ. منطقة إيميني فري قريبة من دمنات، فيها آثار أقدام الديناصورات قديمة تعود لحوالي 190 مليون سنة. الآثار واضحة على الصخور وكتوري كيفاش كانت الحياة ديال الديناصورات، خصوصا ديال اللي كيمشيو على جوج ديال الرجلين. هذا الاكتشافات ماشي غير علمية، بل حتى مصدر فخر ثقافي وسياحي للمغرب. الزوار يقدروا يشوفوا هذا الآثار عن قرب ويكتشفوا كيفاش كانت الأرض والحياة في هذا الزمن.